Les biologistes S5 bonjour. Alors نزولا عن طلب مجموعة من الطلبة فغادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون دي تاي دو لا بيولوجي موليكولير. بما ان الوقت ما بقاش بزاف فغادي نحاول نخدم معكم ما هو اهم في لا بيولوجي موليكولير comme l'opéron lactose, les cartes de restriction et les mutations. Alors pour le principe باش كيخدم l'opéron lactose غادي نخلي لكم لو لين ديال لا فيديو اللي كيهضر على l'opéron lactose غنخلي لكم في الديسكريبسيون. بالنسبه اللي باقي ما فهمش لو برينسيپ بيحاول يرجع ليه، وبالنسبه اللي ما كيفهمش لي زيكزيرسيس ديال لوبيرون لاكتوز فيحاول يتبع معايا مزيان، وفي الاخير ديال لا فيديو ان شاء الله تلقى راسك فهمت. الوغ فوالا نوتر اكزرسيس اللي هو ليكزرسيس 2 في لا سيري نيميرو 2. Pour chacun des diploïdes partiels suivants, indique ici la bêta-galactosidase et la perméase sont synthétisées. Si la synthèse est indictible ou bien constitutive. Si la bactérie peut pousser sur le lactose comme seule source de carbone. Et alors, باش نتفاهموا بعدا une petite remarque. L'expression ديال واحد لوجين اللي يكون عنده بليس، l'expression دو بليس هي بليس، و با d'expression دو جين اللي عنده بليس هي موان. كتبقى بليس ou moins selon la présence ou l'absence de lactose. لا رجعتو لداك لا فيديو غتفهموا شنو هي لا بريزونس اي لابسونس دو لاكتوز وشنو التاثير ديالها على ليكسبرسيون. الوغ بالنسبه ليكسبرسيون دو جين اللي يكون عنده موان، ليكسبرسيون دو موان هي زيرو، سوا كانت ليكسبرسيون سوا ما كانتش ليكسبرسيون، ديما كتكون هي زيرو. الا كان عندنا واحد لا ميتاسيون سيغ لو بروموتور كيكون ليكسبرسيون ديال البليس هي زيرو، رغم اننا هنا قلنا ليكسبرسيون دو بليس هي بليس. الا كانت ليكسبرسيون ولا ما كانش ليكسبرسيون هي موان. هنا ليكسبرسيون كترجع لي هي زيرو الا كان عندي لا ميتاسيون او نيفو دو بروموتور اللي هو لو سيت دو فيكساسيون دو لا ار ان بوليميراز. الوغ بالنسبه لهاد لي ديبلويد سويفون هما هادو اللي درت انا هنا، هما هادو بيان ديطايي اي بيان كلير. دونك واحد نديرو واحد ريفيزيون بالزربه على لوبيرون لاكتوز. عندنا هنا لو لاك اي، عندنا هنا لو بروموتور، عندنا هنا لوبيراتور، عندنا هنا لي تروا جين زد اي اي ا. هادو لي جين اللي كيديروا لينا لي بروتيين المسؤولين على التحويل ديال لو لاكتوز اون غالاكتوز بوي اون غليكوز باش تستافد منه لا بكتيريا. دونك هاد لو جين هذا اللي هو لو لاك اي كنسميوه اي ولا لاك اي، هذا هو ريسبونسابل دو سانتيتيزي لو ريبريسور ار. هاد لو ريبريسور هذا الا كان عنده هاد الريبريسور هذا ديما عنده واحد لافينيتي بوغ هاد لوبيراتور هذا باش يتفيكسا عليه. الوغ الا ما كانش لو لاكتوز كيتفيكسا هذا على الريبريسور كيتفيكسا على لوبيراتور باش ما تدوز ليناش لا ار ان بوليميراز وما تكونش ليكسبرسيون. اما الا كان لو لاكتوز دون لو ميليو كيعني ان الجليكوز ما كاينش، حيت لا بكتيريا محتاجه بالجليكوز. الا كان لو لاكتوز فهذاك لو لاكتوز كيتفيكسا لينا على هاد في لا بريزونس دو لاكتوز، كيتفيكسا لينا هاد اللاكتوز هذا على الريبريسور، كيتفيكس على الريبريسور كيبدل ليه الكونفورماسيون ديالو، كيبدل ليه الشكل ديالو. وخا يجي هذا يبغي يتفيكسا على لوبيراتور ما كيمكن ليهش يتفيكسا. يالوغ لا ار ان بوليميراز كتفيكسا ار ان بوليميراز كتفيكسا على البروموتور وكتمشي من هنا وكدير لينا ليكسبرسيون ديال هاد لي جين هادو اللي كيعطيونا. هادي كتعطينا البيتا غالاكتوزيداز، هادي كتعطينا البيرمياز، وهادي كتعطينا الاسيتيل شي حاجه. المهم
3 جين، ماشي مهم سمياتهم، المهم انهم كيعطيونا 3 بروتيين المسؤولين على على التحويل ديال اللاكتوز اون غالاكتوز بوي اون غليكوز باش كتستافد منه لا بكتيري. دونك هذه ريفيزيون بالزربه غير باش تعرفوا شنو هو لا بريزونس شنو هو لابسونس دو لاكتوز. الا كان عندي اللاكتوز كيتفيكس على الريبريسور ما يمكنليش ديك الساعات يتفيكس على لوبيراتور، دونك غتكون ليكسبرسيون يعني كاين اللاكتوز بريزونس دو لاكتوز يساوي بريزونس ديكسبرسيون اكسبرسيون. l'absence de lactose est égale l'absence d'expression. هذا هو المهم. رجعوا l'exercice ديالنا. Donc pour l'exemple A dans notre exercice, en cas d'absence de lactose نمشيو نشوفو بعدا هنا عندنا اي بليس وعندنا هنا اي موان. هاد اي بليس هادي يمكن ليها تخدم هنا كتاجي اون ترونس اجي اون ترونس دونك غتعطيني دونك الريبريسور يمكن ليه يكون هنا ويمكن ليه يكون هنا. الوغ بالنسبه لهنايا عندي الريبريسور في الحاله ديال لابسونس دو لاكتوز. الريبريسور بعدا راه كاين لابسونس دو لاكتوز بمعنى الريبريسور ليبر. الا كان ليبر كيمشي يتفيكسا على لوبيراتور. الا تفيكسا على لوبيراتور ما غيخليش لا ار ان بوليميراز دوز دونك ما تكونش نيا با ديكسبرسيون. دونك في الحاله ديال لابسونس دو لاكتوز با ديكسبرسيون. هذيك با ديكسبرسيون كنعبروا عليها بزيرو، هي اللي قلت في الاول بزيرو في لوكا ديال لو جين ميتي. دونك بالنسبه للو جين بليس ليكسبرسيون نيا با ديكسبرسيون ديالو كنعبروا عليها بموان كيف ما سبق لي وقلتها في الاول في الغومارك. دونك بالنسبه لهنا عاوتاني نيا با ديكسبرسيون نيا با ديكسبرسيون. بالنسبه لا بريزونس دو لاكتوز في الحاله ديال اللاكتوز انه يكون الا كان لو لاكتوز غيتفيكس على الريبريسور. دونك الريبريسور واخا يبغي يتفيكس هنا ما غاديش الشكل ديالو ما غيناسبوش باش يتفيكس هنا. دونك لايرين بوليميراز يمكن ليها دوز وغادي تكون ليكسبرسيون. دونك غادي تكون ليكسبرسيون بالنسبه لزيد هي زيرو كيف ما قلت في الاول في ديك لا غومارك ليكسبرسيون ولا با ديكسبرسيون بور موان هي زيرو. بالنسبه للبليس قلنا لا بريزونس دو لاكتوز بمعنى كاينه ليكسبرسيون دونك عندي هنا بليس. بالنسبه لهادي عاود عندي هنا بليس كاينه ليكسبرسيون. ودابا فاش كنمشي نحطهم في هاد لو طابلو هاد لو طابلو هذا باش كتسهل الخدمه ديالك. راك كتجاوب هنا في دقه. كتجاوب هنا على en cas d'absence de lactose pour le gène Z en cas de présence de lactose pour le gène Z نفس الشيء بالنسبه لو جين Y. وهنا لانديكتيبيليتي باش كتقول سوا انديكتيبل سوا كونستيتوتيف. وصافي بالنسبه لا ديرنيير كيستيون اللي هو انديكي واش كتبوسي هاد لا بكتيري على لو لاكتوز كوم سول سورس دو كربون. هادي كتقول لا فاسون ديال واش بوسي دو فاسون انديكتيبل او بيان كونستيتوتيف. سي بون. عندي الزيرو باش نعرف كيفاش نحطهم هنا. عندي زيرو مع موان هي موان الفوقانيين. عندي زيرو دابا هنا راني هدرت على لابسونس دو لاكتوز. دابا غادي نهضر على لا بريزونس دو لاكتوز بور لو جين زيد. ديما رحنا مع زيد. عندي زيرو مع البليس هي زيرو. ندوزو لو جين ايغريك. عندي في الحالة ديال لابسونس دو لاكتوز موان مع موان هي موان. ها لابسونس دو لاكتوز. عندي في الحالة دو بريزونس دو لاكتوز بليس مع بليس هي بليس. دونك موان مع بليس هي انديكتيبل مختلفين. موان مع بليس حتى هي انديكتيبل. دونك هاد لا بكتيري بو بوسي سور لو لاكتوز
de façon indictible pour le gène Z, indictible pour le gène Y. Alors, la deuxième exemple, I plus Z plus Y plus aussi, هذا l'opérateur فيه واحد la mutation I plus Z moins Y plus. دونك الريبريسور كاين في الحالة ديال لابسونس دو لاكتوز نمشيو نخدمو على هذا هو الأول، لو جين الأول اللي معندناش فيه مشكل، فيه لا ميتاسيون لا والو. L'absence de lactose, ça veut dire l'absence d'expression. يعني موان قلنا كنعبرو على البليس بالموان، با d'expression بالموان. La présence de lactose يعني كاينة l'expression، دابا هاد الحالة موان في الحالة ديال l'absence de lactose، وهادي في الحالة ديال présence de lactose. نهبطو لهنا، عندنا لوبيراتور فيه ميوتاسيون، دونك لو ريبريسور ما غاديش يتعرف على لوبيراتور. لو ريبريسور ما عنده ما يدير في هاد الحالة هادي، ما يبدل لنا حتى شي حاجة، سواء كان لو لاكتوز سواء ما كانش، غيبقى داكشي على حساب لي جين واش عندهم موان ولا عندهم بليس. دونك عندي هنا موان قلنا ليكسبرسيون ولا با ديكسبرسيون هو زيرو، سواء كان لاكتوز سواء ما كانش. بالنسبة للبليس في الحالة ديال l'absence de lactose et présence de lactose بحال donc l'expression كاينة. alors موان مع الزيرو هي موان، بليس مع الزيرو هي بليس pour le gène Z. pour le gène Y عاوتاني عندي موان مع البليس اللي هي بليس مع بليس اللي هي بليس. alors pour le gène Z عندي la bactérie peut pousser de façon indictible، موان مع البليس مع البليس constitutive. c'est bon. pour l'exemple C عندي I plus I moins، donc I plus ممكن ترياجي en transport l'haploïde التحتاني. alors répresseur في الحالة ديال لابسونس دو لاكتوز غادي يدير خدمتو، غادي يتفيكسا لينا على لوبيراتور، ما تكونش ليكسبرسيون بور لو جين نهضروا على هاد لو جين الفوقاني، على هاد لابلويد هذا. عندي زد موان، دونك ما كاينش ليكسبرسيون في الحاله ديال لابسونس دو لاكتوز، وما كاينش ليكسبرسيون في الحاله ديال بريزونس دو لاكتوز، يعني بجوجهم 0 لانه هو عنده موان اصلا. ليكسبرسيون راه قلتها في الاول ديال الموان هي 0، سواء كان سواء ما كانش. pour Y l'absence de lactose يعني l'absence d'expression، présence de lactose يعني présence d'expression. نهبطو لهنا عندنا mutation au niveau d'opérateur. alors داك الريبريسور ما غادي يدير حتى حاجه هنا، دونك ما غاديش يقدر يحبس لينا لاير ان بوليميراز، سواء غاب سواء حضر لو لاكتوز. الوغ هنا كاينه لا سانتيز، لان عندي بليس. الوغ غنجي لهنا وغنشوف في لو كا دابسونس دو لاكتوز زيرو مع البليس هو بليس، لو كا دو بريزونس دو لاكتوز زيرو مع البليس هو بليس، لو كا دابسونس موان مع بليس هي بليس، لو كا دو بريزونس بليس مع بليس اللي هي بليس. الوغ عندي هنا كلشي بليس، يعني هنا constitutive، هنا proposé de façon constitutive حتى هي. الوغ بالنسبة لهاد لوكا دي اي بليس زد بليس يكريك موان اي موان زد موان، هنا ما عندنا حتى شي مشكل. بعدا هادوك اللي ما كنكتبوهمش بحال هنا باغ اكزومبل ما كاتبينش البروموتور وما كاتبينش لوبيراتور وما كاتبينش هذيك غير ما باغينش نزيدوها. بالنسبه للبروموتور ولوبيراتور فاش ما كنكتبوهمش يعني راه ما فيهم حتى شي مشكل، ومي كيكون فيهم شي مشكل كنكتبوهم ونقولوا ها المشكل اللي فيهم، واش فيهم ميتاسيون واش فيهم شي حاجه. داكشي علاش يعني اللي بغى يكتبهم غير يكتبهم في الحاله ديال ما عاطيكش الاستاذ، لان هذا معطى عاطيه الاستاذ هكا، بمعنى راه لوبيراتور ما فيه حتى مشكل والبروموتور ما فيه حتى مشكل، وهاد لو جين اي عنده مشكل في هاد الجهه التحتانيه، هذاك الشيء علاش دار له موان هنا. واخا
دونك هذه يمكن لها تغياجي اون ترونس لهنا. دونك عندي ريبريسور في الحالة لابسونس دو لاكتوز بالنسبة لهاد اللوجين هذا. لابسونس دو لاكتوز يعني لابسونس دو سانتيز. بريزونس لابسونس دو لاكتوز بالنسبة للوجين إيكغيك اللي عندو الموان يعني هي لابسونس دو سانتيز. لابسونس دو سانتيز بوغ موان هي زيرو. في الحالة دو بريزونس دو لاكتوز يعني كاينة لا سانتيز بريزونس دو سانتيز بريزونس دو سانتيز ولكن موان اش غتسانتيزي في الموان من غير الزيرو. دونك بالنسبة لهنا عندي الموان لابسونس دو لاكتوز زيرو بريزونس دو لاكتوز زيرو لابسونس دو لاكتوز موان بريزونس دو لاكتوز بليس. هادشي راه قلتو في الاول، الا كتبتها في ورقة وبقيت كتعاود فيها غتفهم. دونك موان مع الزيرو هي موان، بليس مع الزيرو هي بليس، الزيرو مع الموان هي موان، بليس مع الزيرو هو بليس. دونك هادي انديكتيبل وهادي انديكتيبل. دونك la bactérie peut poser de façon indictible. Pour l'exemple E, I moins Z plus Y moins I moins Z plus Y plus. دونك هنا عندي ميتاسيون au niveau de lac I. إلا عندي لا ميتاسيون au niveau de lac I يعني واخا تعطيني الريبريسور هاد لاك اي غتعطيني ريبريسور اناكتيف، غتعطيني ريبريسور غير فعال ما يقدر يدير والو، متنحي. دونك هذاك لو ريبريسور اللي ما يقدر يدير والو دونك احنا حيدنا على هذيك المساله ديال غادي يعكس لينا لا سانتيز ولا ما يعكسش. دونك لايرين بوليميراز ديما دايزه ديما دايره لنا لا سانتيز. هادوك لي زوطخ اللي كاينين لوبيراتور والبروموتور ما فيهم حتى شي مشكل. الوغ بالنسبه لهادي كاينه لا سانتيز بليس بليس. بالنسبه لهادي واخا تكون لا سانتيز ما عندها ما تسانتيزي حيت هي موال هي زيرو زيرو كنعبروا عليها بزيرو زيرو. دونك هنا بليس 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 كاينه لا سانتيز. علاش؟ لان الريبريسور غير فعال ما غادي يدير حتى شي حاجه. الوغ l'absence de lactose plus مع plus هي plus présence plus plus هي plus zéro مع plus هي plus zéro مع plus هي plus. donc de façon constitutive. donc pour l'exemple G فيه الجديد عندي هنا I plus P moins Z plus يعني البروموتور فيه لا ميتاسيون. بروموتور شنو هو لو رول ديالو؟ هو لو سيت دو فيكساسيون دو لايرين بوليميراز. دونك لايرين بوليميراز ما غتعرفش على البروموتور وما غتفيكساش عليه وما غديرش لا سانتيز. وفي هاد الحاله هذه هي اللي قلت في الاول في داك لا غومارك، قلت باللي رغم انه ليكسبريسيون ديال البليس هي ديال البليس هي موان في الحاله اللي ما يكونش عندي ليكسبريسيون، دابا ليكسبريسيون كتصبح هي زيرو في هاد الحاله هذه. دونك سواء كان لو لاكتوز سواء ما كانش ليكسبريسيون دو بليس كتصبح هي زيرو. علاش؟ لان لايرين بوليميراز ديجا ما عرفتش لو سيت دو فيكساسيون ديالها اللي هو البروموتور وما وصلتش لهنا حتى دير لي ليكسبريسيون، ما وصلتش حتى لهنا باش دير ليكسبريسيون ولا ما ديروش. بالنسبه لي جين اللي معطيناش هنا ايغريك غنزيدوها من عندنا، وبما انها ما فيها حتى مشكل فغادي نديرو لها بليس بليس. هاد بليس كيعني ان ديك ايغريك دومينو عاديه ما فيها لا ميتاسيون لا حتى شي حاجه. الوغ ليكسبريسيون بحالها بحال زد لان البروموتور فيه ميتاسيون. بالنسبه للحاله الثانيه ما عندناش البروموتور فيه ميتاسيون يعني هنا البروموتور راه صالح عادي. اون كا دابسونس دو لاكتوز اي اون بريزونس دو لاكتوز زيرو زيرو كما قلنا في لي زيكزامبل اللي من قبل لان ما عندها ما تاكسبريمي في الموان. دونك اون كا دابسونس دو لاكتوز البليس هو موان، اون كا دو بريزونس دو لاكتوز بليس هو بليس. الوغ زيرو مع الزيرو هو زيرو، الزيرو الثاني مع الزيرو هو زيرو بور لو جين زد. اي بور لو جين ايغريك زيرو مع موان اي زيرو مع بليس. زيرو مع موان هو موان، زيرو مع بليس هي بليس. دونك عندي كونستيتيتيف، دونك عندي زيرو ماشي كونستيتيتيف حيت ما كاينش لا سانتيز كاينش مرة. وعندي هنا
انديكتيبل بليس مع الموان. هادي خلاص بحال ليكزومبل اللي من قبل ما فيها حتى شي جديد، هي كتبتها. الوغ ليكزومبل اي، عندي اي بليس، عندي لوبيراتور ميتي والبروموتور ميتي. الوغ بروموتور ميتي يعني لايرين بوليميراز ما غاديش تفيكس على بروموتور، ما يهمناش لوبيراتور دابا في هاد الحاله هذا واش فيه ميتاسيون ولا ما فيهش. دونك بما ان لاير ان بوليميراز ما غاديش تفيكس على البروموتور، ما يكونش ليكسبريسيو. قلنا ما يكونش ليكسبريسيو في هاد الحاله هادي ديال البليس كنعبروا عليه بالزيرو، وديال الموال كنعبروا عليه حتى هو بالزيرو. الوغ بالنسبه لهاد لو بغان هذا اون كا هذا ما فيهش مشكل. En cas d'absence de lactose, il n'y a pas de synthèse. En cas de présence de lactose, zéro. En cas de présence de lactose, يعني كاينة l'expression، يعني كاينة l'expression ولكن هذه موان هي زيرو. دونك زيرو مع الموان هي موان، زيرو مع بليس هي بليس، زيرو مع الزيرو هي زيرو، زيرو. الوغ عندي انديكتيبل وعندي زيرو. دونك هاد ليكزومبل هادي تقريبا هي هادي، مختلفين غير في ليميتاسيون ديال هاد الجهه هادي، ولكن ما فيها باس نديرها لان كل ما دويت بزاف كل ما كانت الفهامه. دونك عندي اي ممكن تغياجي اون ترونس الريبريسور كاين بالنسبه لهاد الجهه هادي، بما انه عندي ميتاسيون في البروموتور بلا ما نهضر على لوبيراتور، لان لايرين بوليميراز اصلا ما كايناش اللي طالع عليه هادشي كامل. الوغ ما كايناش لا سانتيز، سواء كان لو لاكتوز ابسون او بيان بريزون زيرو زيرو. ما كاينش لا سانتيز حتى البليس كنعطيوها زيرو في هاد الحاله هادي ديال ميتاسيون او نيفو دو بروموتور لو سيت دو فيكساسيون دو لايرين بوليميراز. دونك فوالا بوغ هنا لابسونس دو لاكتوز اي بريزونس دو لاكتوز بحال. الوغ عندي هنا زيرو مع الزيرو زيرو، كلهم زيرويات، يعني هنا ما كاينش، هنا ما يمكنش لا بكتيري تستافد من لو سورس دو كربون، لان نيا با ديكسبريسيون زيرو. الوغ في هاد الحاله لا بكتيري ديبورفي دي بروتيين اللي هما الريسبونسابل على الشونجمون ديال لو لاكتوز اون غليكوز ميتابوليزم زعما. دونك بور لي زوتر اكزومبل تقريبا متشابهين، داكشي علاش حاولت نسرع شويه ندير هكايا نكتبهم احسن. بالنسبه لهادو كنت نسيت وداير هنا بليس هنا موان، هنا بليس هنا موان، حيت انا كنقول لابسونس دو لاكتوز وانا داير بريزونس دو لاكتوز، يعني غير كنت قالبهم وصافي، الفكره باقا هي. الوغ بور ليكزومبل كا عندي ميتاسيون او نيفو دو لاك اي، لا بالنسبه لهاد لو بغان ولا بالنسبه لهاد لو بغان هذا. دونك هاد الميتاسيون غادي تعطيني واحد لو ريبريسور اناكتيف، بمعنى ما غيبقاش يتحكم لنا في الحاله ديال اون كا دابسونس اي اون كا دو بريزونس دو لاكتوز، يعني غتكون ليكسبريسيون سواء كان لو لاكتوز سواء ما كانش، لان هذاك لو ريبريسور اللي كيدير داك المشاكل كامله اصلا اناكتيف. الوغ بالنسبه لهنا ديجا كاين البروموتور فيه مشكل حتى هو، يعني لايرين بوليميراز ديجا ما توصلش لهنا، بمعنى زيرو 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 كيف ما قلنا من قبل. دونك بالنسبه عندي هنا بليس، يعني كاينه لا سانتيز سواء كان سواء ما كانش لو لاكتوز. علاش؟ لان الريبريسور اللي غيلصق معاه لو لاكتوز ويبدل له الكونفورماسيون ديجا مبدله لا كونفورماسيون ديالو، لانه هو ميتي، لان لو جين ريسبونسابل عليه ميتي، يعني هو اناكتيف. دونك بالنسبه ليكسبريسيون ديال زيرو ديال الموان هي زيرو زيرو، هذه هي الريزلتا بليس زيرو زيرو، دونك كونستيتيتيف اي
0. بالنسبة لهنا كاين اختلاف غير في هذا تقريبا. عندي هنا عاوتاني لو جين اي، لو لاك اي فيه ميتاسيون لا سوا في هاد لو بغان ولا سوا في هاد لو بغان هذا، دونك ريبريسور اناكتيف. الوغ كاينه لا سانتيز سوا حضر لو لاكتوز سوا غاب. الوغ لا سانتيز بوغ موان هي زيرو، هي زيرو سوا كان سوا ما كانش. بوغ بليس لا سانتيز هي بليس بليس. هنا لا سانتيز سوا كان سوا ما كانش لان الريبريسور اناكتيف. هنا كذلك بليس بليس، دونك غادي تكون بليس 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 كونستيتيتيف كونستيتيتيف. دونك صافي، هذا هو ليكزيرسيس، هو سهل، كنتمنى تفهموه. والسلام عليكم.